مش غير في دماغي خلاص كده. الحب هو مزيج، هو مزيج. إذن هذه قصيدة نسائم حب. دشت صدرا أتى عليه لهيب نيران الوحدة حلقا، من صوتك تتدفق أنهار بلحن عذب يرن حنانا وبجمال محياك. بدر برادة، كاتب وشاعر مغربي. اليوم في مركز نجوم المدينة بفاس كان حفل التوقيع ديال الديوان الشعري ديالي اللي سميتو تراتيل العشق، واللي هو مكون من 11 قصيدة تجمع ما بين ما هو حسي وما هو فلسفي وما هو شعوري. كنت سعيد جدا بهذا اللقاء هذا اللي يمكنني انني نتواصل مع القراء ديالي، وكانت فرصة جد رائعة أننا نتكلموا على الديوان وعلى ما تحمله القصائد من معنى. وكنشكركم على الحضور ديالكم ونتمنى نتلاقاو في مناسبة قادمة إن شاء الله. اسم بوشمة زينب، أقارب الأستاذ بدر، أقارب الأقارب ديال الأستاذ بدر، أقارب الأقارب ديال الأستاذ بدر. كانت أمسية سعيدة، كانت نقاش دكتورة، ما هوش نقاش، حوار من أجل الكتاب ديالو اللي هو تراتيل العشق. حقيقة اكتشفنا في هذا الكتاب بزاف ديال المسائل اللي هي مفيدة، اللي كتهضر على الصداقة، على الحب، على الصدق، على الهجر، على الحرمان.